لحقت لستراسبورغ les amis، وهذه هي la résidence اللي جيت فيها، شفتوها في الفيديو اللي فاتت، وهذه هي la chambre اللي كريتها لداخل هاد la résidence. هذه تاني شفتوها في الفيديو اللي فاتت. نرحب بيك اختي العزيزة في هاد la chambre، في هاد البلاد، وفي الفيديو الجديدة هذه نقول لك فرجه ممتعة. اللي ما شافت في الفيديو اللي فاتت نقول لك هذه الرحلة تاعي من داري لمارسيليا، وهذا نهار الزوج ولحقت مدينة ستراسبورغ نريح ونكمل ال voyage تاعي، منها نحوس، وهذه هي الحالة. ما شفتيش الفيديو الاولى روحي شوفيها قبل باش تفهمي. انا كنت نهضر لكم على الفريجيدير وقارنت لكم بين les hôtels و les appartements hôtel في المانيا وهنايا. شوفوا داروا لي زوج، شوفوا الله يبارك زوج قرامه كوكا، انا ما نشربش الكوكا، c'est gentil. استنى نشوفوا لك ما بالك كريبوني ولا هكا، لا كريبوني لا والو. فريجيدير نقية ما شاء الله، الماعن، الماء، طاجين، غدوة الصباح الله الله خبطها حليوات. شوفي ماشي مشحاحين، شوفوا شنو هاد الحية هادي، كافي سنقرا هبك انا كاتسيو لاتاي ديروا لك العجب المعجب يا اختي. les Français ماشي مشحاحين، ماشي كيما les Allemands. Les Allemands الشريه الشرق العامة ما يديروها لكش. شوفوا ال salle de bain، وهنايا نركز لكم على les Allemands مشحاحين. علاش قلت لكم هكذا؟ على بالي بلي كاين بزاف الناس يقولوا لي لا لا كاين des hôtels chics وفيهم كلش وكاع. على بالي بلي كاين des hôtels chics وكاع، بصح لازم تخلصي بزاف باش تصح لك قرعه في هذاك l'hôtel ولا تصح لك قهوة. انا على بالي راني نفواياجي بزاف وعلى بالي يتسمى le prix هذا اللي خلصتو انايا دوك تشوفوه وقلته لكم في الفيديو اللي فاتت، ما تصح لك يا ربي حطوا لك غلايه تاع الماء ولا sachet تاع لاتاي ولا دبري راسك. Voilà، donc انا راني نقارن ب les prix ونشوف، فهمتوا؟ كيما هذا زعما قرروها ما داروليش كبسولة وحده تاع قهوة، شفتوا خمسة ولا et pour juste une nuit. هاولك le prix du 27 au 28 اوت، تقولش تكذب علينا ولا. هاولك le prix 66 60. شوفوا كيما في التصويره ما يكذبوش. ال ticket اللي شريتو هذا هو من la gare، جابني لهنا انا غيبك station وحده، بصح ما كنتش عارفه وين وكنت عيانه. خلصت 2.50 وهاوليك billet rechargeable. اسمها هاد الكارطه هذا ما ترميهاش، à chaque fois شغل تشارجيها بك la destination راكي حابة تروحي لها، هنايا يكون valable غير هنايا. Donc قادرة نشارجيه على سمانه ولا فهمتي، قادرة نشارجيه 24 heures. هنايا هاد اللقطة هادي شفتوها في الفيديو اللي فاتت كي قلت لكم خرجت نحوس ودرت بك تدويشه خفيفة، ما غسلتش شعري في الليل اللي غسلت شعري، et pourtant ما كنتش معوله نغسلو خاطش كنت غسلته البارح ماشي مليح كل يوم السخانه والصيف وكنت تعرفوا الشعر بالخفيف يتزيد. هنا شمختو برك هكذا باش غير نحس بالبروده، وخرجت نحوس la ville تهبل فيه شابه بزاف. ننصحكم اللي قادرة تجي واللي ساكنة في المانيا غير تجي تزورها. الغلطة اللي درتها كي شفت هذا البابور كنت رايحة نركب فيه، ومن بعد واش قلت؟ قلت خليه كي نولي نركب فيه. غلطه كبيرة، jamais jamais ما ديريش ديك الحاجة التمتم اللي تكوني حابة ديريها. دوك نقول لكم علاش. هنايا كنت en forme، ما كنت عيانه ما والو، كان عندي الوقت، كنت قادرة نروح في البابور ونحوس. بصح في ال retour جيت توالق، نسيت تما كنت عيانه، نسيت نركب في البابور وراحت لي. هذه هي الغلطة. Mais ركبت في كيما كنت تشوفوا هنا التخام، ركبت التخام، البوس، درت راي طالعه حابطه. علاش؟ هذاك ال ticket يشد ساعة كي تفاليديه، تحوسي به كاع la ville. و la ville ça va، ماشي حاجة كبيرة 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 اللي ما تقدريش ديريها في يومين، يومين تكمليها، فهمتوا؟ وانا كملتها في نهار. رحت partout، طلع حابطه، سكتو درت راي، حوست، تمشيت بزاف. Franchement اكو تشوفوا carte postale ولا تحسي روحك كي في فيلم تاع، ماشي فيلم، ميكي ميكي ميكي، تكذبي. Alors كي تكوني sur place c'est encore mieux، c'est encore top. والناس مربيين. هذاك انا كنت مخلوعه في نعاشي، انا جاية في واحد الجهه، يا لطيف، في الالمان السم يقطر، ما يهضروش كاع معاك. باش يهضروا معاك لازم تكوني vraiment waouh، تكوني في المستوى تاعهم. Franchement استناو نهضر لكم، ندير لكم نهار على الجهة اللي نسكن فيها. خلونا دوكا راني vacances، نهضر لكم على هاد الجهه. واو واو واو. المهم هنا جيت ناكل عند هذا، شوفوا مشروبات بالزوج واش يعطل، ماكله بنينه. انا وين نروح ناكل غير les légumes les filles، راكو تعرفوا، نكون sûre حلال وكامل. هادي tortilla top بزاف، معمره ب les légumes، بنينه بنينه ما شاء الله. المهم شهيتكم في الجنه، ماشي حاجة اللي ما تقدروش ديروها، على بالك تقدروا ديروها، كل صباع بصنعه. Donc راني نوري لكم برك هكا، حوست، تمتعت وحدي، كنت نغني، ما كنتش نخمم كاع في والو، وحتى واحد ما جا في بالي، personne. وليدي اللي كان يسقسي عليا كل دقيقة على جال صبعي، mais sinon والو. راني ندير لك هكا باش نحفزك نتيا اللي قادرة تخرجي وعجزانه، شغل ما تقولي وحدي. اخرجي وحدك واكتشفي وعطي الوقت لروحك، والله ما تندمي. عبالك السعادة كيفاش تطلع، هرمون السعادة كيفاش يطلع لك. شوفوا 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 شوفوا، واو واو واو. لحقت 9:30، خلاص تغاشيت، دخلت la chambre ديالي، عاودت تفكرت باللي ما شريت والو الغدوه le petit-déj. عاودت خرجت شريت تمتم حوايج وعاودت وليت اعطيتها بتدويشه، رقدت شعري مشمخ ورقدت، طعت KO. مع الصباح الله الله زدت دوشت وقهوة كيما هادي، الله الله وشنو ما قدرت لهاش، كانت بزاف وما عنديش الحليب اكو تعرفوا، donc جاتني واعرة واعرة نشربها، ماشي موالفه نشرب انا قهوة هكا صغيرة وقاطعه، mais شربتها الله غالب. هذه هي. درت لكم منظر من ال balcon les filles، لازم نصور وين نروح، لازم نخلي des souvenirs، نعطيكم افكار. بالك تعجبك هاد la résidence وتحبي تجي ليها، parce que vraiment هايلة عجبتني، propre surtout، même في القاد في الفراش confortable الحق، فهمتوا؟ la douche كلش كلش. المهم هنايا خلاص كابتك وولايتك. لا لا، هنا راني رايحة لمارسيل les filles. خلاص هنايا c'est خلاص. هنايا وين راني حنقعد في مارسي حنضرب 8 jours، سمانه، فهمتوا؟ donc اكثر من سمانه. donc راح نبدل، غير نلحق ندوش ونبدل وهاد الحوايج نغسلهم. mais قلت لكم les filles، ريحتي راهي franchement ريحه التيشيرت، حسبي دوك غسلتو. اما فياش انا الريحة هذيك قلت لكم عليها. je suis propre، ندوش بزاف، هذه هي، مطاليه في روحي. انا ما في هاد الحوايج ما نحبش نهضر عليهم، mais bon mais قلت لك bon mais puisque على بالي باللي الحاجة اللي العباد اللي jamais يعلقوا في الاخر في الفيديو ولا ما يديروش ال like وكاع، يشوفوا غير الحاجة اللي vraiment شغل باش يسيي يتبلس. انا جربتها، شغل يعطيك غير التعليق اللي زعما شغل لا لا اختي نصيحه. donc الحاجة الاولى اللي يقولوا لي 3 ايام ضربه بتيشيرت. ايه، 3 ايام، ايه، 3 ايام بالجين، 3 ايام و baskets، 3 ايام وشنو تقاشر حاشاكم. كنت نبدل و même malgré ما فياش الريحة وما فياش، هذه هي، نخرج نتاع. لا franchement يعني نقول لكم باش كاين عباد اللي vraiment ما يتهلاوش في روحهم، ما ينقوش ما. donc اختي شوفي، 3 ايام بالتيشيرت، والله الله وريحتي propre. جوزي جوزي قدامي وهذه هي. المهم دوكا اي بقاو على خير، بقاو على خير. واش نقول لكم، سكنة مارسي. Je t'ai vu pour la deuxième fois sur une vue où on voit tout Marseille. في ال train نحيت حاشاكم les baskets تاعي وقعدت بال claquettes حتى اللي لحقنا، وهاي ليك la gare تاع سان شارل، ما شاء الله شابه بزاف. les amis، نكملكم الفيديو هنايا. خلاص، ندخل داري في مارسيليا وندوش ونحطط ونخرج، وتابعوني ولا حابين تشوفوا يومياتي في مارسيليا. بقاو على خير et bisous.